يا شري البصل من ما راه يبان حبه حبه، الورده تاعها راهي تبان تاع البصل، وراه جاي لي البصل الاحمر بالغالي. شو هرير مساكين دخلها غير بصل ويقول له دخلها غدوسر ودخلها بانان. هاوني هاد المفتاح كي غادي ندير باه نعرف شكون وين هاد الدار ولا هاد المفتاح تاعش، ولا راه يقول لي راسي خرج في نص الليل. بخير ما عديتش والله ما عديت. ما قديتش على ما قديتش، لي يقول لك اديت القفه وراك داخل بيها معمره، شا ما قديتش شا ولا تعميني. لا نعميكش، دارت المفتاح في عيني باغي تعميني، مزيان راني داير نوار. هذه هي هضرتي، هذه هي. ما تشاليش بالمفتاح، ما تشاليش. والمصروف راكي تهضري على المصروف، حنا بكري كي كانت الدنيا دنيا حنا كنا ندو الدراهم في الجيب ونجيبوا المصروف في الأوفا، يا دوك رانا ندو الدراهم في الأوفا ونجيبوا المصروف في الجيب. الدنيا راهي غير كيما هي، راهي حابسه، العباد اللي تبدلوا الدنيا. علاه تبدلت عليك؟ ما كي ما تبدلش عليك راجلك راكي في الفايدة. اسي بغداد عندك تعميني بالمفتاح. بغداد الخبر يجيبوه توالا. وجابوه. هاي الخبر يجيبوه توالا، راني ساكته ما قلت والو، الخبر يجيبوه توالا. عندك تعميني. هيا يا درا الكبده جبت لي والجنوحه والرقبة. على بالك ما بزاف الدراهم انت ما قدونيش، انت قاعد غير نشري. عندك الكروفات والميرلو حشيه يجيبوهم لي حشيه ماشي. هاي جبت لك الرقبة تاع الدجاج والكبده، جبت لك الرقبة تاع البقرة، وجبت لك الرقبة نتاع النعجه. ورا كل شيء راه عندك، هنايا كل شيء راه داخل. ها هذه قلبها كبير، هذه تهرسيها. جيب عليا واش يا تبرادي؟ كيش تبرادي؟ يا تبرادي وقلت غير ليلة شوية مخروده وفرنت تانيك معاها. لا صراف لا كون حطيتكم في سيد الشحمي وتهنيت. لا حول ولا قوة الا بالله. هذه حبه بصل شندير بها؟ وزنيها. ها؟ وزنيها. نوزنها. وزنيها. راك مني. هذه راهي تبكر الرجال، هذه البصله هذه الرجال هذه حبه تاع البطاطا. ها روحي وزنيها. شحال بديتيني دراهم؟ المصروف وين راك ديرة؟ خبرني وين راك ديرة؟ وين؟ شحال بديتيني دراهم؟ عطيتيني 80000. 80000 ما يشتقدي؟ مشيت عندها كان يسالني 70000 داهالي. انا راهي تبان لي عند العقايب غادي نولي لدارنا وصاي. داركم؟ يا داركم عندهم دار؟ انتم بروحهم داركم ما عندهمش دار. انا بروحي راني خايف فاميلتك يجي يسكنوا معنا في الفوضاويه. تر عينك وتدلع. انا رايح نتفرج، ديري لي شطيطحه بالبطاطا والله يسهل عليك. وهذوك ندير لك شطيطحه يشطح لكم الريا مع لفات. هذا المفتاح عنده سر هذا. يخلب ولا يقصب يفتش لي قلبه يا اي انا بالك جبت لك خبر عاجل. ما تجدليش. والله ديروا تاع البطالة. تاع البطالة؟ واه مليون و300. واش البطالة هذه؟ بطاله زعما ال chômage. بطاله هي chômage. داروها جابوها مليون و300. زيد غادي نفهمك. مليون و300 يعطوها لك. ما تزيدليش. والله وما تخدمش. ما تخدمش، راك قاعد في الدار، راك قاعد في الدار. هاي لك الهضرة. والله لا راك قاعد في الدار خو مليحة. ولا بلادنا فيها الخير يا. كاين الخير. تخدم هذوك الدراهم. مليحة والله. مليحة مليحة. هاو. وبصح كيفاش هكاك باك كيفاش نجيب دراهم؟ لا طاش دير اللي لك dossier تلاقي ما فيه كاميو. هاو. جبده محمد. جبده طاش فيه كواعط ولا فيه ال bleu فيه ال rose فيه. فيه ال bleu carte bleue carte rose carte لاخر كواعط حي ميت اش فيها؟ كيفاش نماركي انا نسجل روحي؟ انترنت. انترنت. تسجل روحك من هنا كيما انايا دخلت نسجل بلوكاوني. قال لك بلي راهي مخلطه في الروس. صح. وداروا في الاخر قال لك الاوكراني تبغي يجوا ولا يجوا هنايا. عبالك مليح وحده يدي اوكرانيه. مليحة مليحة. والله هايلة. Pardon شكون مليحة؟ جزائرية. جزائرية ما قلنا والو. مسكينه. شنو هذا؟ الفوضاوي الفوضاوي. أيا القرنينة أيا كان يدوز. ايا سار. الشعب ياكل بلاشيش بترول طاح. بطاطا غالية المسكين كل عشيش باش تولي من بعد قدر. هيا القنينة راكم تقرشوا عليها، دوك يجي نهار تتوحشوها. هيا كاليتو مليح la grippe والكورونا. ما أحلى حنعيش في فوضى واحد، في فوضى واحد، والدنيا تبقى غير في الفوضاوي، ونبقوا نبقوا نبقوا غير في الفوضاوي. ما أحلى حنعيش. يلا عاوناك واحد. السلام عليكم. سلام. أكيرات. كايا. أكيرات واش خالي لاباس؟ الحمد لله. أنا مليح حتى تونسي. الله يسلمك. كيش مالك تغني سينا؟ عرفت بلي جزائري. الله يحفظك. راك مليح شوية. الحمد لله. ايوا حاكمه شوية كاش. حاكمه السيما في الحيط. انت ماش حاكم لا حاكم في الحيط. اه راك مليح. لاباس. كي دايرة الدعوة هنا مليحة. نقول لك باغي تداسرني؟ ياه باغي تداسرني؟ اش داسرك؟ تعرفني جاي direct جاي لي السلام دعوه مليحة. انا عرفت الرجال كنوز ها صاحبي كتلوط كي العرس مالك؟ راح نقول لك هذيك الكنوز غير خليها عندك. مالك شخصك؟ راك مليح. اما عذر تطبيب تقسيم راني مليح ولا مانيش مليح. انت ولد الدوار منه ولد الفوضاوي. واه ولد الفوضاوي. ايوا ساكن في الفوضاوي ماشي ولده. انا ولد امه وابويا. الفوضاوي الفوضاوي. ايا اروح اجري عمي، اجري اراك تجري رواي ما تجريش. يا ولدي راح يتبيعوا لك تضحك على الغاشي. راني نضحك عليهم. تضحك عليهم ما بعت لي والو. ما بغاوش يشم. غاشي الشيخ تضحك. والله ماني زعقهم. علاه ولدي علاه. هما مساكين يضحكوا على رواحهم. انا غادي ناكل شنو ناكل ناكلك انت؟ كولي لي كولي لي. باغي انا لا. يا بابا تاكل هذا لا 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 طيب فيهم. او علاه باش ما تضري. هاي مريضة. يتمنوا يفرحوا كي الناس ويعيشوا كالعباد، ساعة في الفوضى ومحل. ياك واه كي داير الدعوة عندكم هنا مليحة؟ ça va bien الحمد لله. على بيت كري ليلو عندكم رخاص شوية؟ شوية ça va bien الحمد لله. بالزنق ولا؟ بالزنق وكاين دالا كاين كيما تبغي. ياك واه ايوا الا ربي كتب راني باغي نستقر هنا عندكم. ان شاء الله. محال. علاش؟ ضيق ضيق. حنا ورانا مغبونين. واش مضيق اصاحبي؟ زوج بلوكات وزنقات هناك ضيق. هاو ضيق هاو هذه وما لقيناهاش. هذه وما لقيناهاش. يا ودي انا طير لي قرن من السبحة، يعني normalement قال لي با قال لي ثلاثة ما تسقسيهمش في هذه الدنيا. واه ثلاثة ما تسقسيهمش. شكون؟ شكون هما؟ اللي يكمي العرعار. واه او اللي ياكل الحمار. واه واللي يضرب المسمار. نيشان. انت واحد منهم. وانت ثاني مسافة وين جيت عند اللي يضرب المسمار. اه ساعدي هذيك. وكل رحت عند الحمار. عمي قايسو. اه ولد عمي هذا والله العظيم قايسو. الحيفه ولا شيء هذه طاحت عليك. لا ده قط. قط؟ واه normal قط موالفين هنا، حرس روحك وصاي. انا يبان لي هذاك النمر وراه كانت له الجوع. لا ده قط، هذا قط تاع اسبانيا. دير شكرا صحيت، نسيت كاع باللي راسي طاف. نسقسيك على واحد. واه بغداد تعرفه؟ بغداد ماشي هنا، بغداد في العراق. امشي بغداد تاع العراق. ها بغداد تاع الفوضاوي اللي سكن هنا في بغداد. ايه بغداد تاع هنا. ايه انا حسبت تاع العراق. انا تاع بغداد تاع هنا. واه ماله؟ تعرفه؟ واه وين راه الدار تاعك؟ يا خويا هو على بالك؟ ايه هو escroc. escroc. واه هو escroc، نقول لك ما تشوف كاع من عنده حاجة شابه. بغداد escroc صاحبي. سبحان الله. ما كاينش واحد ال escroc قدك انت يا صاحبي. انا نعرفك خير منك. سمعت؟ escroc وطراطقي. فاش؟ في كل شيء، وخطرات هو على بالك، هو كل خطرات كيبدل الباب تاعه، خطره يديرها ازرق، خطره يديرها احمر، خطره يديرها خضر، خطره يديرها orange. غير على الرشاوه، غير على الرشاوه. انت ماشي sécurité ولا commissaire؟ لا لا، انا خوه عند ربي. انت خوه؟ يا واه انا خو بغداد. انت خوه؟ واه ولد امه وابوه. حاول يا ولد واه. ولد اخته وبوه، ولد امه وبوه. واه صاحبي مالك؟ بصح ما تشبهلاش. ها هو زايد في الليل وزايد في النهار. بيناتكم النقيل. ايوا الله يبارك. اخويا واه. قول لي وين يسكن؟ بغداد. ايه راك تشوف في ذاك الباب؟ البيبان راهم بزاف. شو ذاك الباب راك تشوف فيه؟ ايه الباب الاول لا، الزاوج لا، ايه الثالث لا، إيه؟ زيد قدام هذه تلقى شغل كي الدرب، زيد روح مع ديك الدرب. سمعت؟ ايه الدورة الأولى لا، الدورة الزوجة لا، ايوا الدورة الثالثة لا، ايه الدورة الرابعة دور معاها، تعاود تلقى تهويدة كي الدور، تعاود تهود معايا. ايه تهود تهويدة تهود تهود تهود، الدورة الأولى لا، الزوجة لا، الثالثة دور معاها، الرابعة غادي غير دور تهود غير واحد الدرب غير صغيرة وتعاود تولي عندي هنا كيما راك. سمعك تقول لي مور الكرة الأرضية لتحت. انت عاد شغل الدور، كي الدور تعاود تولي عندي هنا نقول لك وين. او زعما GPS خدمة قاوري، ماشي كذاب وانت كذاب. يا خويا انا ما نعرف وين سكن. الدولة دروك عطاتنا 1 مليون 300 صاي ريح خويا انا نريح انا يا خويا. شو الله يهديكم اللي جاب، راكم قابلين ديار الناس، روحوا تخدموا على رواحكم. مال هذا؟ واش بيه؟ ما نخدموش. ما نخدمش، الدولة دارت لنا. شنو الدولة؟ حساد هذاك. انا ماني حساد. وبالك خاين، ها؟ تجي هنا تخون تهرس الديار ولا ها؟ ما نوريلكش انا بالموت وما تعرفش الحقيقة. خوه جيت خوه، شحال من واحد قالوا خوه بداروا عليه، ما نعرفكش انا خويا وما نوريلكش، بالك راك جاي تخون بنته، ها؟ وين ندير فيك لامان انايا؟ بالك راك سالها دراهم. سبحان الله. ها قلت لكم خاين، ها دا فرده وخلى فرده، شو يقول مولاها دروك؟ ثم قرا مولاها يدير accident يقطعوا لها كراعه. يا بغداد بغداد حل خير يا عمتي قنديشه، لاباس؟ مالك؟ نحوس على بغداد. هو هذا الطبح هذا يبغى تولي عنزي؟ ياه بدي راه بوليس هذا. واه نحوس على بغداد. بغداد؟ واه. ما كيف حتى؟ علاش؟ شنو هنا معنا؟ لا بغداد لا. ما مشينا لبغداد. روح خويا روح روح. يا لطيف. روح هذه. يا بغداد! بغداد! اجلي عبك حل! شكون؟ بغداد! مالك يعني انا غير بغداد بغداد؟ عاود عمي جلبتك الطامسويه انت غير انت تخرجي لي انت. عاود تروح غير بغداد بغداد عاوتاني. انا حوج على بغداد. هذا روح انا نروح لك والديك، روح اين غاديك؟ بغداد بغداد. روح غادي روح. عاودي ما نعرف. تبب. السلام عليكم. سلام، ça va؟ بغداد ما يسكنش هنا. يا تبر هذه مازال غير مع بغداد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما غادي يروح. حبوبه. هذا عام تاع بغداد. دابا بغداد. شكون؟ يا بغداد. شو هذا؟ شو بغداد. لا لا انا ولد بغداد. ها انا غير بغداد بغداد بلدرنا كاع. اسمعيني حسيتك مرة. بغداد. بلاد هذا عام تاع بغداد. بغداد بغداد غادي قيس روحي يا نجي في روحي نروح ولا كي. بغداد لا لا يسمع عليك يا بغداد، لا لا يسمع عليك. بغداد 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 هذا غير بغداد. ايه يا بغداد يا خويا والله لا خرجت عليك فوضاويه، كنت غير هامك القط. بغداد.